السلام عليكم. أيت نغض دي ستبعتنا. هيا غاني وريد داغدرون أيت القناة وجرد به تنايا داك الصبح ربي داغدي المجمعة في الأمر داغدي المساواة شنو كان القما غير موضوع نبين تمزكيدا ابن السبيطار شكو بعد ما فلاس نساول كي يتيان غير السوليدين ما فلاس النات نعزو ربي القما سول غني قشن وكنسلك داغي الحوار اللي غننا تمزكيدا ابن السبيطار إلا الفرق بين تمزكيدا ابن السبيطار بين هو السبيطار النداغ السبيطار وتلاقي رشوة لنجيس قلب الدواء قلب ورجيس طبيبن يتهمالن غيفيان الفاني دوراك فينا مياه يطبيب نور الليل دواء وري الليل إلى آخره يكشم دقس كذا إلا دا جسمان تيني وكان أيتما يغدغ نسكا أنك شمس لعيب يطبيبن ران داغ الفو غير اللي بدا ران داغ الفو غلعيب نطلبها ولا نتني ساعتنا نكشم شكون طلبها يا دغيا كادي لنا غير اليوتيوب دايما راه غبنونيات تسقا رخلونيات يغننا من السبيطار راه تنزكور إلى آخره والرسول لنا شكون نساول نكوني غير من السبيطار راه نساول تمزكيدا ونساول التصرفات أي طبيب ونساول في الطباء دي فرمليين نساول في تمزكيدا من السبيطار ولكن يقدر يشوف غير كان لنا أي طبيب ما إلا ما يجي الفرق طبيب نور اللي الدواء ولا كان الدواء ولا تداوان وركادا وركادا الوحدة العيب كله غير طبيب هادي قدرت داغ الداغ يا العدد يضني نساو الغار في تمزكيدا ابن السبيطار وكان يتما الرشوة من السبيطار حتى نتا فلاس نساو أشكون كوني دارنا يا العدد التجربات دار غير غير السبيطار ولا كاية تماني الرشوة من السبيطار حتى نتات ما يطمش الرشوة من السبيطار ما كيستانات ولا كيستان ويلي يعني يطبيبن هاديك ستا ويلي ورا داك الكيمياء ولا راك دوان ولا إلا دارس ما داك سكارن إما طبيب ورا تيتزرس هنايا يتبات لا دارنا التجربة إيوي غنكي رجلي إلا دارس العيب إلا دارس يا العيب غوكايو إلا دارس العرق غوكايو راه يسكر السكانير نسيت غلابيلانس نويت الاستعجالات نويت المستعجلات نكشمن غادا كني 12 نتقل زو طبيب ستة دكات عندك شنو طبيب بدا غي ستان كي جاتان راه تزرقا طبيب يصدر ما طبيب يصدر ما طبيب يزديدي ما طبيب راه نيغي طبيب راه نكشكشم راه كزكور راه كل زكور غوينا كيستان وإذا ين غار يسنصار إما اللي غديك شمو طبيب يكشم تخصتان دكوات يسكر ديريك الناس راه الزري صو طبيب يزري سكانير ورد نظري ولا يزرع يفوض طبيب اللي غيزري السيد يزري سكانير يفوض إنايي ما داكي جانا سودي كي جاي غير غايدي جاي مسلمي ويا هاتي جا رجارينو كي ختينا إلى آخره كي ختيني غدا سهلة غيوي خساعة اللي غورتا يموت مسكينة يموت سول ورسول يوم ربي والو إنما نسا كماس الناس ها كماس يغري كماس الناس كماس هاتي إلا دارس يوتاغ باري خشن غوايو راه سسكر الفتح سسكر العملية ولكن أما أينجح أما أوريجح ما ملك الناس واخا إلى آخره يسكر السيد الفتح الطبيب
ما فتني وين ويتن في الرشوة أطبي قلت نظري ولا يزرع ولا سلفكيات ولا غير سقساريات هان أطبي يفتح هان السيد يسكر سكانير يفوض أنتي تستغبط الخطر بعد غداغستان أنا غداغستا وليت فونر كشم كي داين لكن كذا سيسير كذا سيبودر كان سيسيوبر إلى آخره غير غتفتر شوا كذا تلقى وثانيا حتى نكونيه كل ما نخم يقدر نخلى غير 800 ريال سيزنا كي 400 عاد نجي نحبو بوش واخا نوري اللي والو باش نسكر ميتول السينا نكون يشكرن إذا كا الرشوة بلا ذلك لا بلا مصدريات أن لعبة إيا وين نكري إلى آخره رد نوري القضية اللعب يطبيبن لكذا يخدموش كان يلعب يطبيبن هالنقمة أطبيب أورنا أوريت دواء أريت دواء وطبيب إلا درس الدواء إلا درس والرحم تصلاد من ربي تبارك وتعالى تاويت بنادم شوين تاسين بنادم الشغود يسوس يهنونت أرنس تاويت بنادم شوين بنت ونغنت رانديس الروح سو قدرة ربي تبارك وتعالى كل العلم أن كل الناس العلم أن داس لي عبد القري باش أننا غير تمسكيدا يعني كل غد العلم هي راه نوري يخدموش أن العيب يطلبا ويطبيبن هاتي راه نكشم صغير نكشم سي العدد القضية المحكمة القاضي ولا نتا أني تكا القاضي الوقت الحكم يجي ورد يقرا الشهود أراد الشهود فلان بن فلان ألا فوزني كفاسي إني وحق بورتيني قبل الحق أركي سكسا يستاهل يسكيت الحبس مش داركي العمر يزداركي باباكي يزداركي نداكي يزداركي دار يستاهل أرداش كله تشت التفاصيل إنك ألا فوزني كفاسي ثالثة فوزني كفاسي نيتاش والله ورتيني قبل الحق ما فايت تبي أريد تبي في الشهود عندما كل غاية المواطن الدكة أو التناميز نكوني يصلح غير المواطنين أن جا المساكين جا المواطن يكون جا المساكين على حد ولكن أرنتيني خصنا غيلي أنا قري والراي بالقاضي ولا الوكيل هانو رئيس الوكيل ولا القاضي يغني تريش كرا أرجوار يستا سو اللي يسجل أنا ستين يالا فوش الكفاسي والله ورتيني بلا الحق يسجل الغوان يسجل الغوان يسجل الغوان أريخنا كل يسول لا أغاكو دان نرسل فلاسي اللي والو فهم قربنس أنا كذا ورجود نكون مكي دا يستلمنتني إسن صار رد القاضي ردني غير القاضي ردني زريت القاضي إساكين دا القاضي إستيت زريت إس الدرس فتوت إس درس فتيت إس درس توشكي أريك ستمتن أرتكات يغياد اللي تبنو طلبادو هاتي غواناد اللي كان الرشوة إما غاتبنو الحق هالنا ورتفت والو يغيجي الحق وين كرا دياش يغوري الحق ويغوري هاد اللي يوري الحق ويني هانو راه تنزرف واخا دا كذا درت موالني هاد البادو أريتي لي 100 أريتي لي وزور ساعتنا تسمو صاري ميك يضربولو الحق أريتي لي 100 وزور يلي وجدي ريفتو أرضي استصلار دي بيد الحق واللي داري مبيا الحق وين أو يكرجوا يغورتو مصل الحق اللي يغدوني تبات مصل غير خرف أم زافوجني أرتفكوت تابع القضية ديك الحق أريق تفكوت هانو رقص ضيعت هانو رك سيدي ربي تبارك وتعالى وليت تمكين يزيد يضيع كرا الخلق من ربي هانا كذايا هنوري طلبة ولا نتني لا نجيس طلبة عرفتي كاد لا نطلبة اللي غنطرح واللي إلا اليوتيوب اللي الفيسبوك اللي غادي محكوت اللي كله مستفيان هاتي راه تنسقسانتني غيكا هاتي طلبة تسمى من يا زود تفلوسين اللي يسوفوني كزاون هاتي تلات فلوس أراس تقام ب 16 دقلايت هاد كلو السفوق تروان ماني زات نتاوي عرفت ندير السفوق تاويت نستماو فراي تحبوتن تاويت نسيني نتل تاويت نستماو زكار الدوريا شكرا الباز
الدولة شكرا نطير تسيتيت نصغو غراس أريخني كلو الجنجم غير كذا تلقاي محضر غير كذا تلقى الطلب اللي كان الطلب حقيقي غير كذا أريسكار 100 طالب 80 طالب 160 طالب 70 20 30 15 10 كله يموت يسكر 10 محضر واللي يوريه طالب زودو كانتا فلوس اللي ديسو أرست زودو كانتا فلوس اللي دوري جوجو من والو أرست تقام 12 تقلايت تسوف تكراد تفوق تسكوركو زاري كلو سختين يضني وجدود يطروح لوقت وجدود تسدلوقت وجدود أردست فوق نكراد ما يزاد نتوي أول مرة نتوي صداري دار نتفوناس إن غاسيان تاوي تنسل متجاري بلوح ناس ديان تاوي تنسوم الدوز ياس الباز واللي غامان تغاما أردخ سكيكي أردخ تقاتا غي كادا ديان طلبات اللي غي كان كله يستحمان هذا يسامح ربي طلبات اللي كله أنا من نوع طلبات سكن وغدا غي كان الحديث هذا كل يرون الدنيا ترون كله اللي خرط اسماغ كله الدنيا أرات غيكات أرات نغيكات أرات من نوع طلبات دارسني لان من نوع محضر ماني صخفوغ ماني صخشمن ماني العلم ماني غرام يالله أراد منا وطلبات دارسني لان أتي غير زود نكون يديان نسمع غاني جاين غل يوتيوب هاتي غدا دار نغيلان إلى قيام نكون هاتي نسالا وردان غيلي غياد تيلي حتى الحسدة تلاقيس الحسدة غي كان كوني أرنسكار أرنسكار الفيديو غي كان نلوحت غل يوتيوب تماغنا ضغط حيل تماغنا ضغط تماغنا ضغط حنا ديلين واحد وكان غايا غي هذايا نكوني أنتيني غايدا أنا ورحميل غنكي الفاضلي غير لما تينا ورتحميلا أتي جاتيان إلا دار سميتيني جاتيان سميتيني هان الحسدة تخشن هان إلا ما كل يسمون غايلي يخشن الحسدة النميمة الشيطان الزعوميت ذا سيدي قعدنا نتسانو والقباح ديالي واليون تذكرت النغوا تهليك الريغوا تساولت النزغوا تهليك الضغوا تخلوتي الضغي أتفتو أتي حتى غي كيس الخلقة قشاب يترمي الزنق تدير يسكير يغدار المشاهدة الترام أتي يغدار المشاهدة الترام الجمهور حتى يدخليت كل ما يخلق ربي هنرتسكي التقوى كل ما يخلق ربي راه داك يسكر بوني راه داك بصحتي غي كذا يا غاية ويتم الموضوع نغصا غي كذا الدقيقة لا يسمي كات نتزيد إلا يسمي كات المعقول عقلتي ويانا نكوني المواطنين أي تحتمل في ويانا اللي نظر كرا الخلق أننا فغار كرا نضغل قدامنا أنا كرشوا باش تنزقور ماخ باش ورنبيض تخسر بيس باش ورنقل غير كذا تسكار يغاد تفكرنا كي قارب باش نسبيد الباطل أو لنا الحق غنسجل الشهود نسجل ما داغي تشاهد نص الباطل نما غار نسجل وما نتما غار نسكر الزور هاتي خصايا نكوني كرا هاتي يا وين كوني خصايا كرا يا يتما هنكوني خصايا كرا هاني خصا بنادم هندونيت عاوري سجل الخلقة ستي ديسمون الخلقة عاوري سجل الدونيت الدونيت غير تبقى هاني اللي ما يتخاصم من كل لغة العمر نص وريفوك يا ميا أريد تفكر يعمر خدير والدنيا يعمر الصندوق سوال هو غير الاستدعاءات أرد لولا يخلو أرد غاري هبل ما كي تفكروا لي هاني غير الحق دي غير وقريه هاني سنيت الحكومات شرات تغا تفكو الحق هاني حتى ماني ورتيري أنو كان دافت القضية تجقر تفلس هانو تجي الحق أنو كان دافت القضية تويا تفكو هاند خدمت الباطل هاند لا كيس تشنجام هاند لا كيس الشياطين هاند لا كيس برياقن هاند يغورت ليا تفكو هاند لا ولي استزغز هاند راه استزغز معادا بنادم أنو كان دافت القضية تويا تفكو
إلياس العنصرية أدمالني غوا ملدي غوا ملني غوا ملدي غوا أريغ جنود حكام غوايوني أريغ جنود يدو يخفني هانولي الدالات تفكو جرا الدغوسة وخات بنود الحكومات أريغ نوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.